السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الزبناء ديالنا الكرام، مساء الخير. معكم خوكم سمير من les magasins حمزة تك. اليوم ان شاء الله تعالى جبنا واحد الحاسوب للعشاق ديال la marque Lenovo، وغيكون فيه ثمن جد جد مناسب. الاخوان اليوم عندنا لكم Lenovo ThinkPad T480 S. كنهضروا على الاخوان على T480 S، يعني la série slim، ماشي دوك الغلاط، la série slim. وانتم غتشوفوا معنا هذا الحاسوب الاخوان كيكون فيه la configuration ديالو i5 في 8 génération ب 8 جيجا في la RAM DDR4 256 جيجا SSD في ال stockage، un écran 14 pouces full HD IPS. حاسوب الاخوان شوفوا هذا النقا اللي كنهضر لكم عليه، ها انت clavier rétro-éclairé، حاسوب نقي vraiment. تنهضروا الاخوان على حاسوب نقي، شوف من الجوانب ديالو كيفاش داير الحاسوب الاخوان، حاسوب يعني في المستوى العظيم الاخوان. شوف النقا اللي كنهضر عليه، راه ما كنهضر لكم على حاجة يعني مسخه ولا مقشره ولا. ها انتم الاخوان حاسوب نقي في المستوى جدا. هذا الحاسوب الاخوان غادي نديروا ليه بلاصة 3200 درهم، غنديروا ليه فقط 3000 درهم. 3000 درهم T480 S i5 في 8 génération، 8 جيجا في la RAM، 256 جيجا SSD في ال stockage، un écran ديال 14 pouces full HD IPS، مع un cartable الاخوان بحال هذا الشكل هذا، un cartable cadeau للزبناء الكرام ديالنا. حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة مقابل مع مسجد محمد السادس. الا كنتي في سلا ولا في الرباط ولا حتى في قنيطره، اجي عندنا ال magasin ديالنا، مرحبا بك. وكنديروا التوصيل مجانا الاخوان، مجانا الى جميع مدن المملكة. تواصلوا معنا عن طريق الاتصال الهاتفي او عن طريق الواتساب، او ديروا ال commande ديالكم مباشرة على الموقع الالكتروني. السلام عليكم.